السلام عليكم الإخوان، نتمنى تكونوا بخير. إلى درس جديد ومعلومة جديدة إن شاء الله بحول الله. بون، في جميع لي شين دو برودكسيون، يعني في أي وحدة إنتاجية سنجد يعني طاقات متعددة، طاقة كهربائية، طاقة ميكانيكية، وقد نجد طاقة ريحية، ce qu'on appelle l'énergie pneumatique. L'énergie pneumatique, c'est une énergie qui vient de l'air. L'air, كيفاش داير هاد l'air, c'est un air qui est comprimé. باش كومبريمي هاد l'air, il est comprimé à travers les compresseurs. شنو هو ان كومبريسور؟ ان كومبريسور هو اول حاجه في الكونديسيونمون ولا في لا شين دو كونديسيونمون دو لير، يعني اول اورغان في لا شين دو كونديسيونمون دو لير. دونك هاد الاورغان هذا كيف هاد الاورغان هذا كيجيه لير اتموسفيريك، يعني لير الهواء الامبيون، الهواء ديال كيدوز اترافير ان فلتر هنا، كيدخل الكمبريسور. الكمبريسور عنده القدره باش يضغط هذاك الهواء ويحول ويردو مضغوط ويدوزو لهنا للريزيرفوار. في لو ريزيرفوار كاين لو ريزيرفوار بحكم انه مغلق، يعني كتطلع لا بريسيون هنايا في الريزيرفوار جوسكا 10 بار. مثلا حنا دايرين 10 بار، يعني هاد السوبر دو سيكوريتي doit être réglé à une pression supérieure à 10 بار، باش اون كا ديال ديباسمون دو 10 بار وقع شي مشكل ولا هذا وطلعت البريسيون اكثر من 10 بار، السوبر دو سيكوريتي كتحل وكتخرج داك ليكزيدون، داك لا بريسيون اللي زايده. هنا بون 10 بار ابري هذاك لير كيكون فيه الويل، كيكون فيه الزيت، كيكون فيه شويه الزيت، وكيكون فيه شويه ديال الماء لوميديتي. اللي هنا كاين ان سيباراتور في الكمبريسور، كاين ان سيباراتور دويل اللي كيحيد واحد الكونتيتي مهمه ديال الزيت كيخرجها كتمشي هنا في الكوندونسا، وهنا كاين واحد الكونتيتي ديال الماء اللي كتهبط وكتخرج بار اون بيرج اوتوماتيك او لا مانويل. مي لا ماجوريتي كيديروها اوتوماتيك باش كتخدم بوحدها، كتهبط شاك مثلا 10 مينوت ولا كذا كتحل كتبيرجي داك الماء اللي كيبقى هنايا. وبالتالي هنا مازال كتبقى لوميديتي مازال في لير مالغري راه تكومبريما وخرجت منه الكوندونسا، يعني داك الماء اللي زايد راه خرجناه بالبيرج، كيبقى في واحد لا كونتيتي دو. دونك هذيك لا كونتيتي دو خصها مازال تحيد، كدوز اترافير ان سيشور qui va abaisser la température jusqu'à la température de rosée ويخرج داكشي اللي بقى ديال الماء من l'air pour le transmettre vers des filtres، les filtres de distribution l'utilisateur vers des vérins et vers des actionneurs. دونك هنا في هذا الجراف كنشوفوا بلي كاين واحد HR او ما يسمى l'humidité relative. L'humidité relative c'est en pourcentage، يعني هي le poids ديال l'air ديال l'eau contenue dans l'air à une certaine température sur le poids ديال l'air في la saturation. بحال دابا هنا دون لو كا هذا فيها 25%، ستادير مازال له 3 فوا، يعني مازال له 3 فوا هادي 25، مازال له بوا يتضاعف في 4 عاد توقع لا ساتوراسيون. دونك 25% دو اش ار في 20 دوغري سلسيوس، هنا 50%، هنا مازال توصل لا ساتوراسيون حتى تدوبلا لا كونتيتي لو بوا داير، لو بوا داير يدوبلا. هنا هي لا ساتوراسيون، هنا 100% سي ساتوري. هنا مبقى فين تزيد اي حاجه زدتيها، اي كونتيتي داير زدتيها هنايا غادي تولي سو فورم دو غوت لا تدو. دونك اون فا كونستاتي هنا بان à une température de 20 degrés Celsius 20 degrés Celsius، هاي هنا 20 degrés Celsius، c'est là 20 degrés Celsius.
lorsque on a HR égal à 100%, عندنا la masse ديال الماء 17,4 غرام بار متر كوب. يعني راه واحد الكمية ديال الماء مهمة. فاش كتكون هنا 50% HR égal à 50%، كتكون لا كونتيتي d'air c'est 8,7 غرام بار متر كوب. وملي كتكون توجور à 20 degrés Celsius، ملي كتكون HR égal à 25، la masse كتكون la masse d'eau contenue dans l'air تكون 4,35 غرام بار متر كوب. دونك كل ما هبطنا ال HR كل ما كيكون عندنا لا ماس دو قليلة، وبالتالي dans un compresseur on doit prendre ça en considération. Dans un compresseur, donc on doit comprimer l'air. Donc pour de l'air comprimé industriel refroidi à 7 degrés، يعني خصنا نبردو، خصو يكون بارد شي شوية. Donc la quantité maximum d'eau par mètre cube d'air sera de 7 grammes، كتكون قليلة. دونك هذا هو المغزى من هو لو بيت ديال الاش ار وديال كيف بروندر اون كونسيديراسيون الاش ار هذا في لو مومون ديال الكومبريسيون ديال كومبريسيون ديال لار. ابري بيسك مازال فيه دي كونتيتي دار، يعني l'air comprimé فيه لي كونتيتي دار، لي كونتيتي de l'eau، une quantité d'eau. Donc il doit subir un séchage. C'est ça, un sécheur, c'est un appareil, c'est un appareil muni فيه montré d'air humide. أول air هنا غيدخل humide. l'air كيجي من هنا humide وكيخرج من هنا ساك. ولهنا لا بيرج ديال داك الماء اللي سالا اون بيرج. Donc pour le séchage de l'air industriel on utilise plus souvent le séchage par refroidissement. Donc le séchage هذا il utilise le principe de refroidissement، c'est-à-dire اننا كنبردو داك l'air pour atteindre le point de rosée. le point de rosée هو اللحظة فين غيولي ديك الكوندونساسيون، يعني التكتيف. فاش غيولي غيتكوندونسا سو مومون لا كيخرجوا منه لو غوتليت دو، ولكن كيبقى لير كومبريمي كيخرجوا منه دوك لي غوتليت دو. لي غوتليت دو ان سيرتان بورسونتاج، اي ابري فاش كيخرجوا دوك لي غوتليت دو كنخرجوا لير ديالنا افيك ان اش ار inférieur à 35 degrés Celsius pour dire que c'est un air sec. Donc هذا هو لو برانسيب ديال السيج. دونك هذا c'est un ensemble filtre régulateur lubrificateur. filtre régulateur lubrificateur، يعني filtre كيفلتري، régulateur كيريغولي le débit d'air، c'est-à-dire كيريغولي le débit d'air يعني suivant l'utilisation. Ou le lubrificateur يعني كيدير des gouttes d'eau des gouttes d'huile dans l'air pour lubrifier les machines ou les vérins ou les actionneurs utilisés. Donc le lubrificateur est de moins en moins utilisé car la plupart des distributeurs et actionneurs actuels ne nécessitent pas d'apport d'huile pour fonctionner les filtres pour fonctionner. يعني ما بقاوش كيحتاجوا دوك لي زاكسيونور ما بقاوش كيحتاجوا l'huile pour fonctionner، ولاو بحال اوتو لوبريفيكاسيون، يعني تشحيم ذاتي ولا لوبريفيكاسيون، اوتو لوبريفيكاسيون. دونك pas d'apport d'huile pour fonctionner. Donc les filtres utilisés en entrée de machine sont généralement calibrés à 40 microns. يعني هاد لي فلتر هادو خصهم يكونوا كاليبرين à 40 ميكرو باش كيدوز عاوتاني لير كيتفلتر هنايا عاد كيخرج
كيخرج ليوتيليزاتور. افيك ان مانومتر كونترول دو بريسيون دونطري باش كتشوف لا بريسيون ديال ليوتيليزاسيون. قلنا ان ليبريفيكاتور اللي مبقاش كيتيليزا بزاف دابا. هنا كنشوفو هاد الطابلو هذا اللي كيحدد لنا النوعية ديال الهواء يعني اللي عنده جودة عالية والهواء اللي دون ذلك يعني اللي ما عندوش جودة بحال في هاد لوكا هذا الان و دو تروا sont incompatibles avec les distributeurs industriels. L'air étant parfaitement déshydraté et déshuilé provoque des usures prématurées du système de joint. يعني أن في هاد ليكا هادو يقدر يسببوا لنا مشكل في لي زاكسيونور ديالنا في لي فيران ديالنا علاش؟ لأن هنا البوان دغوزي هنا هو 70 هنا 40 هنا 20 هنا لي زويل لي بارتيكول لي كونسونطراسيون دويل سي 0,01 ميليغرام بار متر كيوب 0,11 هنا كونسونطراسيون ماكسيموم دو يعني ميليغرام بار متر كيوب سي 0,115. المهم في الاخر لا نورم كتقول بان هاد الان ودو التروا بانهم ما خدامينش سون نون كومباتيبل انكومباتيبل وبالتالي كيبقاو هاد هنا في لو بوان دغوزي 3 و 7 و 3 و 7 افيك لي بارتيكول هنايا بارتيكول طاي ماكسي 40 هنا 15. المهم كنبقاو هنا في هاد لا زون هادي هنا فين كنستعملو لار ديالنا اللي عنده جودة مزيانة وجودة عالية اللي نقدرو نخدمو بيه لي فيران ديالنا ونقدرو نخدمو بيه لي ماشين ديالنا افيك توت سيكوريتي.